على فكرة مبروك الصفقة حبيبي. حبيبة قلبي الله يبارك فيكي يا رب. تسلم. ليليان شو عم تعملي؟ عم باخد حقي من الإنسان اللي حرمني الإنسان اللي بحبه. مش ممكن. مش ممكن. ما عم صدق. أنت الإنسان اللي أنا أمنت لها وحبيتها وزيت فيها. معقولة تعمل فيها هيك؟ معقولة ليليان؟ لأنك إنسان أناني ما بتفكر غير بحالك. وهلأ إجا الوقت إني صفيك وانتقم منك. بس مش بس لحالي، في شخص له سنين ناطر هيدي اللحظة، وهلأ صار الوقت المناسب. ليليان، ليليان أنا زوجك. أنا ما عملت معك عاطل. ها وصل منصور. إيه ده؟ إزاي؟ أنت مش موت؟ بعيد الشر، وقتوا سلاحاتكن. لسه بدري، على فين؟ حسابك لسه معايا تقيل قوي. يا لهوي ده قتلهم كلهم يا عم صبور. ايه ده انت عايش؟ الحمد لله. خلاص كده الفلوس والبضاعه بقوا بتوعي. حلال عليك، نستأذن سعادتك. مكانك. طب حضرتك ادي الجمل وادي الجمال، انا هرجع انا على مصر بقى. ولا كلمه فاهمين؟ ولا كلمه. اشتقت لك. انت اكتر، انت كمان وحشتني، وحشتني قوي. شفت لما لزقتك على قفاك وانت يا ولده مصدق اني خلاص بلعت الطعم ونسيت كل اللي عملته معايا، وانك حرمتني من اجمل واحده حبيتها في حياتي. بس خلاص جت الفرصه وهاخد منك القديم والجديد. منصور، منصور انا صاحبك. خلاص ما بقاليش صحاب. منصور أنا ليليان حب حياتك. طبعاً، بس للأسف طلعتي برضه من عينته، ورغم إني عشقتك وكان قدامك وقت كبير عشان ترجعي لي اخترتيه هو، اخترتي الكبير لحد ما وطبتها أنا وقدرت أوقعه. ساعتها قلت خلاص يا بت، ما دام ده الكارت الربحان ألعب عليه وأقدم له فروض الولاء والطاعة، مش كده يا بت؟ أنت فاهمين الموضوع غلط. أنا بحبك بس كنت عم دور على الفرصه المناسبه تنكون سوا، تننهي عليه سوا. خلاصي خلاصي يا كدابه. انا ماني كذابه، بس انت رح تضلك تشك بكل اللي حواليك، حتى رح تشك بحالك. لك وقع بقى. خلاصي خلاصي يا خينا. انتوا بقى حبيبي ليكوا قعده تانيه بس على رواقه. لا قعده ايه؟ الحقوني. ايه الحقوني يا عم صبور؟ انت مجنون بتنده مين؟ البوليس، انا بلغت البوليس. ايه الحقوني انت تاني؟ ايوه بتخوني قد. الحقوني. بتسلمني الحكومه قدامي. اتحرك هفرغ ده في صدرك. لا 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 والنبي ما تفرغ حاجه في صدرك. لو برضك وحياه امك ما حدش حدش يضرب. حد هيقرب او هيضرب نار هصفيه. اتحرك يلا. لا والنبي ما تصفيه. وحياه امك الغاليه. اتحرك والنبي يا عم منصور. عم منصور. عم صبور. عم صبور انا هستنى هنا بقى، ربنا معاك. بطول عمرك تدلو كمان. خلاص يا حاج حاضر.